أكيد هيدا صاروا مش ملخبطين فيه. فيديو اليوم هو للمراهقين مع منتجات بأسعار معقولة وبنفس الوقت فعالة لحتى تبنوا روتين يكون هين وكمان مناسب لهيدا العمر. كل منتجات اليوم متوفرة بالسوق وبأسعار أقل من $10 لكل منتج، فخليكم معي تعرفوا شو هن وكيف فيكم تستخدموهم بروتينكم اليومي. إذا هيدي أول مرة تحضروني، أنا جوزيف وأنتو على سكينفيتس. سكينفيتس هي قناة نحكي فيها عن عناية البشرة والعناية بالنفس، فأكيد اشتركوا بالقناة وكمان اكبسوا على الجرس تعرفوا عن كل فيديو جديد أول ما ينزل. وأكيد تابعوني على الانستغرام والتيك توك بنفس الاسم سكينفيتس تعرفوا قصص ما حتشوفوها على اليوتيوب. حبيت أعمل فيديو اليوم لأنه بعرف أنه في كتير من المراهقين بيلاقوا صعوبة أنه يلاقوا منتجات بأسعار مقبولة، وخاصة بعضهم بدهم يبلشوا بعناية البشرة ما بدهم يتكلفوا على قصص غالية وبعضهم ما عارفين هن شو بيحبوا أو بشو بيقدروا يلتزموا. فهالطريقة هي طريقة حلوة لحتى تبلشوا بعناية البشرة، لحتى شوي شوي تنتقلوا مع الوقت لقصص تانية، بس بنفس الوقت هي منتجات فعالة وبسيطة خاصة بعمر المراهقة. ما بدنا نحن قصص كتير معقدة وفيها كتير خطوات، بدكن بس 3 خطوات بسيطة يلي هي أول شي الغسول، بعدين المرطب، وآخر شي واقي الشمس. حيكون اليوم فيديو سهل وبسيط وبحكي عن منتجات موجودة بالسوق من دون ما تشتروا أونلاين، من دون ما تحتاجوا أي فيزا أي ماستر كارد، فيكم تلاقوا هالقصص كلها عندكم بالسوق. روتين اليوم بشكل عام بناسب جميع أنواع البشرة، بس إذا عندكم مشكلة طبية مثل حب شباب، إذا وشكم كله مطلوس حبوب، لازم تشوفوا دكتور جلدية. هالمشكلة لازم تلاقوا لها علاج لحتى تخلصوا منهم وتقدروا تتحكموا بهالحب الشباب. بينما إذا عندكم حبة والتاني بتطلع بين فترة وفترة، هالروتين راح يناسبكم. لازم تعرفوا أنه بهذا العمر البشرة تبعكم عم تشتغل بأحسن طريقة، عم تعمل كل وظائفها بالطريقة الصح، فما تحتاج لكتير خطوات، هي عم تأشر حالها بنفسها كل 28 يوم. وهذا الشيء طبيعي. مع الوقت لما تكبروا بالعمر حتصير تبطأ هالعملية، بتصير تقشروا أقل وتاخد وقت أكتر لحتى تقشر جلد الميت، فهذا الشيء بيعني بدكم تزيدوا خطوات زيادة. اليوم انتم بأحسن حالة حتكونوا فيها، فعليكم بس انه تنظفوا ترطبوا وتحموا بشرتكم. حالكم هلا كيف تعملوا هودي الخطوات البسيطة. أول خطوة رح تكون الغسول مع هيدا المنتج من نيتروجينا اسمه هيدرو بوست كلينزر ووتر جل. هو عبارة عن جل مائي، هيدا كنت أنا استخدمه حتى أنا بأيام مراهقتي قديم، وكتير فعال وكتير محبوب. بالنسبة لوظيفته مثل ما قلنا هو جل مائي، تركيبته جل بس لما حطه على بشرتي رح يرغي ويعمل رغوة خفيفة بتنظف البشرة بطريقة تكون لطيفة من دون ما يجففها. بهذا العمر كتير منا نفكر انه استخدام الغسول بكترة هو شيء جيد. لا، لازم نستخدم الغسول اكتر شيء صباحا وبالليل وبس، لانه كتير استخدامه بجفف البشرة، خاصة إذا عنا بشرة دهنية. أنا وصغير كنت فكر إنه كان عندي بشرة دهنية كتير، وكنت فكر إنه إذا بغسل زيادة يعني عم نظف بشرتي، كنت أعتبر إنه الإفرازات الدهنية والزيوت هي وسخ، فهيدا الشي كان يجفف بشرتي، لأنه استخدام الغسول بكترة بجفف البشرة، بيأذي حاجز البشرة تبعولي وبخليها حساسة، فبعدوا عن الغسل أكتر من اللزوم. التزموا اجبروا حالكم بس غسلوا الصبح وبالليل، وهيدا الشيء كافي لحتى تحافظوا على بشرتكم. هلا البعض ممكن يكون عنده بشرة كتير دهنية ويلاقي انه هيدا الغسول منه كافي لبشرته، فبهيدا الحالة فيكم تستخدموا واحد اقوى شوي يلي هو كمان نيتروجينا اسمه ديب كلين، وهيدا عبارة عن غسول جل عميق المفعول. صراحة كتركيبة ما حبيت هيدا المنتج، بتحسوه هيك بدبق على البشرة، فبعدني بفضل هيدا المنتج. في واحد تاني بيشبه هيدا اسمه سبوت كنترولينج، ماني مجربه بس بيحتوي على مكون اسمه ساليسيليك اسيد يلي بيشتغل انه يقشر المسام ويخليها نظيفة، فهيدا الشيء بيساعد كمان بالزهم في الزيت الدهنية، ففيكم تستخدمه. بس نصيحة لما تستخدموا منتج غسول بيكون فيه ساليسيليك اسيد، خلوه شوي زيادة عم بشرتكم لحتى يقدر انه يشتغل ويعمل وظيفته للبشرة الدهنية. الغسول المائي بيكون دائما على بشرة رطبة لحتى يرغي على البشرة تبعكم ويعمل وظيفته، فحطوا كمية بتكون قليلة، رغوا على بشرتكم. إذا في علاج، إذا في مكون مثل ساليسيليك أسيد مثل ما قلنا اتركوه شوي زيادة لحديث دقيقتين لحتى يشتغل شوي يعمل مفعوله. بينما إذا غسول ما في علاج فيكم تغسلوه تلقائيا، بس مدوا على كل الوجه لحتى تخلصوا من كل الأوساخ بكل مكان.
من بعد ما تكونوا اخترتوا غسول رغوي أو غسول مائي بيناسب بشرتكم، هلأ لازم تختاروا غسول تاني. في عالم ما بيعرفوا انه لازم غسول تاني لوقت الليل، لانه خلال النهار عم نحط واقي شمس على بشرتنا، عم نحط ميك اب ايام، بهالحال لازم استخدم غسولين لحتى ننظف بشرتي بطريقة صح. لحتى اول شي دوب الميك اب، دوب واقي الشمس، من بعدها استخدم الغسول لحتى شيل كل هالاوساخ. فاسهل شي فيكم تستخدموه هو غسول بيكون اسمه مايت مسلر، وهيدا من شركة سيمبل، اسمه مسلر كلينزينج ووتر. وهيدا على فكرة كتير رخيص مشان هيك اخترته. وشركة سيمبل بتناسب الكل، ما فيها أي عطور، ما فيها أي مكونات معقول تحسس البشرة. فإذا عندكم بشرة حساسة شوفوا منتجات سيمبل لكل شي معقول نسبة، لأنه خالي من تقريبا كل شي معقول يحسس البشرة الحساسة. أكيد كتير منكم سامعين عن مية المسلر، ولوحدها منا كافية لحتى نغسل وجهنا فيها، لازم دايما نستخدم من بعدها غسول مائي. كانه هيدا المنتج في واحد تاني من جارنيه، بعتقد السعر تبعه قريب على هيدا، بس لما قررت لقيت انه هيدا ارخص فاخترت لكم هيدا. اليوم بيشتغلوا نفس الطريقة، بتحطوهن على قطنة وبتمدوا هيدا القطنة على الوجه تبعكم. إذا في منطقة فيها كتير ميك اب مثل العيون، بتخلوا القطنة على هالمنطقة لحتى يدوب الميك اب هيدا المية المسلر. فهيدا وظيفته، بتتبعوه من بعده بتحطوا غسول مائي لحتى تخلصوا كليا من كل الأوساخ ومن الواقي الشمس ومن فترات الميك اب. هيك بكون عندكم بشرة نظيفة وجاهزة لترطبوها وبعدين تناموا. من بعد ما تكونوا غسلتوا بشرتكم بدكم مثل ما قلنا تحافظوا على الرطوبة تبعها وترطبوها. فدايما هيدا الشي بيكون على بشرة بتكون بعدها رطبة. فبعد ما تغسلوا بشرتكم ما في لزوم ابدا انه تنشفوها وتخلصوا كل يوم من الرطوبة وتخلوا المي يتبخر، لحقوها دغري بمرطب. فبدكم تكون البشرة تبعكم بعدها رطبة. فيكن إذا بدكم تطبطبوا بكلينكس بمنديل، طبوا شوي لحتى تشيلوا الرطوبة الزايدة، بس حافظوا على رطوبة البشرة تبعكم واستخدموا مرطب بوقتها. المرطب يلي حبيته هو من لوريال، وهيدا اسمه هيدرا جينيوس ألو واتر. هو بيجي هيدي العلبة مكتوب عليه البشرة العادية المختلطة. في واحد تاني بيكون شوي أسمك، فاللي اخترته هو طبعا حيكون أخف. بالنسبة إلي اللي عملوا المراهقة، أكترية الأشخاص بيكون عندهم بشرة دهنية ومختلطة فحيحبوا هذا الخفيف. إذا بدكم شيء أسمك، في واحد تاني مثل ما قلنا بيكون شوي أسمك على البشرة. وهون تختلف الأذواق حسب كل واحد شو بيناسبه أو شو بحب على بشرته، يمكن يختار شي تاني. شخصيا بحب أنا المنتج تبعه ليكون في ترطيب زيادة، يكون شوي أسمك. بس للمراهقين بتخيل يحبوا شي يكون شوي أخف وبيقدر انه يختفي بسرعة على البشرة. فهيدا رأيته كتير خفيف كتير مناسب، بيعمل وظيفته ترطيب، يكون خفيف وبسكر على هيدا الرطوبة. كرمال هيدا الفيديو كمان جربت مرطبات تانية، منها هيدا المرطب من شركة سيمبل، وهيدا اسمه Protecting Light Moisturizer SPF 15. يعني في حماية بدرجة 15 للاستخدام اليومي. هيدا ما بستخدمه بالليل ابدا لانه في واقي شمس. ما بيغنينا عن واقي الشمس تبعه، لأنه SPF 15 مش كافي لحمايتي من أشعة الشمس المؤذية. ففي استخدمه هيدا بس بالنهار. حبيت أنه هيدا المنتج خفيف خالي من أي منتجات أو أي مكونات بتكون معه تحسس البشرة الحساسة، ففي مستخدمه هيدا بالنهار. إذا بدي أقارنه بمنتج لوريال، هيدا شوي أسمك وبرطب زيادة. فالبشرة الحساسة بشرة شوي جافة حتحب هيدا مرطب بالنهار. ما بستخدم منتج فيه حماية من الشمس بالليل، لأنه ما في أي وظيفة لل SPF بالليل، واستخدامه بالليل حيضر البشرة أكتر ما حيفيدها، بينما استخدامه بالنهار بيفيد البشرة أكتر ما بيأذيها. فدايما استخدمه الواقي الشمس. أي منتج فيه واقي شمس بيكون بس لفترة النهار، وبتغسلوه لما ترجعوا على البيت بالليل. لما تغيب الشمس فيكم تغسلوا أي واقي شمس عن بشرتكم. إذا هلا أنتم عم تعملوا روتين الليلة، خلصتوا غسلتوا بشرتكم بغسولين ورطبتوا، فيكم تروحوا تناموا، خلصتوا. بينما إذا أنتم هلأ عم تعملوا روتين صباحي، عندكم بعد خطوة يلي هي الحماية من الشمس. الشمس هي أكبر عدو للبشرة طبعنا، هي المسؤولة عن تقدم العمر تبع البشرة، هي اللي بخلي انه تقضي على الDNA تبع البشرة تبعنا، هي اللي بتعمل تصبغات ببشرتنا. لما انا كنت مراهق كانت بشرتي كلها تصبغات من الحبوب، وما كنت عارف ليش، ما كنت عارف ليه الحبوب عم يعملوا تصبغات، وكان كلهم ورا الشمس. لما بلشت استخدم واقي الشمس
ما بقت ولا حبة تركت وراها ولا أثر. فإذا بدكم تخلصوا من الأثر استخدموا واقي شمس، وكمان استثمروا ببشرتكم. يا ريت حدا قال لي بعمر المراهقة إنه الواقي الشمس هو استثمار لازم تستخدمه لحتى تحافظ على بشرتك. كنت هلا اليوم عندي غير بشرة يمكن، فبنصحكم واقي الشمس هو أساسي، وأكيد لازم إعادة تطبيق. إذا أنتم برات البيت استخدام كل ساعتين لازم نعيد تطبيقه خلال النهار لحتى ضل يعطي نفس الحماية، لأنه مع الوقت مع الغازات الدهنية رح تخف حمايته. فقد ما فيكم إذا أنتم برات البيت إعادة تطبيق واقي الشمس هي أساسية. صراحة كتير بيهمني لهيدا الفيديو نلاقي واقي شمس بسعر مقبول، يكون مناسب، ما يكون تقيل على البشرة، ما يكون بيترك بياض، ما بيكون عنده ريحة قوية. بعرف انه الواقي الشمس بسهولة كتير صعب نلاقيه، بعرف انه كتير منا نشتري واحد وما نلتزم فيه لانه صراحة بيكون تقيل على البشرة ومش حلو استخدامه. فأفضل واقي شمس هو يلي بلتزموا فيه. اللي أنا قدرت لاقيه ما كان بالجمعية صراحة، برامت كتير جمعيات ولا جمعية لقيت فيها شيء بناسب. اضطريت روح على صيدلية ولقيت واحد بسعر مناسب، تفاجأت من سعره، حتى تأكدت من سعره بأكثر من مكان لحتى أتأكد إنه هذا سعره عن جد. فكرت إنه بالغلط حاطين هذا السعر بس هو مناسب. هو من شركة بايو بالانس، وهذا اسمه Sun Protection Facial Cream في حماية SPF 50 بلس، بيحمي من أشعة الشمس ال UVA وال UVB. حتى أوضح شان ال UVA وال UVB، ال UVA هي بتعني للإيج، يعني بتحمي من تقدم بالسن تبع البشرة، بتحمي ال DNA تبعنا، بينما ال UVB هو بيحمي من البيرن، يعني من أنه تصير عندكم حرق بشرتكم لما تعرضوا للشمس. فهذا الفرق بين ال UVA وال UVB. كما أنه water resistant، يعني بيقدر أنه يقاوم المي، وهذا الشيء مهم بالواقي الشمس خاصة للتعرق خلال النهار، بيساعد أنه ضلوا عم يشتغل هذا الواقي الشمس. بس أكيد دايما بدكم تعيدوا تطبيق كل ساعتين لحتى تحافظوا على نتيجته لما تكونوا برات البيت. إذا أنتم بالبيت استخدام مرة بالنهار هو بيكون كافي، حسب بيتكم كمان قد بيجي عليه إضاءة. بس بالنسبة إلي ساعتين كل 3 ساعات جربوا حطوا بعد مرة لواقي الشمس، حتى لما يكون سعره كتير مناسب فيكم تحطوا أكتر من مرة خلال النهار. بالنسبة للواقي الشمس بدكم تكتروا، وهذا الشيء كان كتير مهم لحتى الاقي منتج يكون سعره مناسب، لأنه بعرف أنه لازم نكتر، نحط على الوجه، على الرقبة، على الدنان، على قفا الإيدين بكمية تكون كافية نحصل على هيدي الحماية المكتوبة هون. فما تكونوا بخيلين بالواقي الشمس، هيدا استثمار لبشرتكم، فيكم تكتروا منه. على فكرة هيدي علبته مكتوب عليها كتير معلومات عن المنتج، في فوايد، مكتوب انه هو مناسب تحت الميك اب، وهيدا الشيء شكله حيكون جيد. انا صراحة بحط ميك اب ما في اعرف. فعدا هيك مكتوب انه خالي من العطور، فمناسب للبشرة الحساسة، ما بلزق، ما بيعمل لمعة، خالي من العطور مثل ما قلنا. فكتير كأنه في قصص حلوة، وكتير هو جيد، وكتير مستغرب انه مش سمعان فيه قبل. فهيدا المنتج لازم كلكم تجربوه، بنصحكم كلكم جربوه، حتى لو عندكم مراهقين جربوا هيدا الواقي الشمس، لانه حتوفروا كتير بالاخر. تركيبته شوي على البشرة كريم، منه مائي، بس نفس الوقت بيمتد بسهولة ومنه سميك، فبنصح فيه، أنا بحبه. في عليه شو في مكونات، في نياسيناميد يلي بفتح البشرة وهو مضاد للأكسدة، في عنا البانثينول، فيتامين إي، تشيا باتر، كلها مكونات بتروق البشرة وبتصلحها. سنتلا أزياتيكا. أكيد هيدا سعره مش ملخبطين فيه. بالنسبة لاستخدامه مكتوب عليه لهيدا المنتج انه بيستخدم قبل التعرض للشمس ب 15 دقيقة. هل هذا الشيء بيعني انه ما عم بيشتغل هو اول ما حطه؟ لا، هو عم بيشتغل بطريقة كاملة، بس بيقولوا انطروا 15 دقيقة لحتى يمتد على كل البشرة هو لوحده. لما انا احط المنتج على بشرتي ما حوصل لكل الاماكن، فبدكم انتو تنطروا 15 دقيقة لحتى هو لوحده يمد. فاذا انتم مستعجلين فيكم تطلعوا، مش مشكل كتير كبير، بس تكون أمين أكتر حطوه قبل بوقت. على فكرة بنحط منطقة حل العيون، ما في أي مشكل باستخدامه حول منطقة العيون. إذا لأي سبب ما عم بتلاقوا هيدا المنتج، في عنا البديل من كارنيه، هيدا اسمه Protect and Whitening Sun Protection Face Cream SPF 50. هيدا واقي شمس فينا نقول عنه تقليدي، يعني
ريحته مثل ريحة الواقي الشمس. بيترك بياض على البشرة، فعم بستخدمه هيدا على ايدي. حتى ما اهدر منتج تاني عم بستخدمه على ايدي. هيدا علبته مكتوب عليه انه هو للشمس، يعني اذا عم تعرضوا للشمس اذا رايحين على البحر هيدا حيكون مناسب. بس للاستخدام اليومي حتكونوا شاطرين اذا فيكم تلزموا بهذا المنتج، لانه سميك على البشرة. بس رايح على البحر حاستخدمه. بالنسبة لنيفيا، هي شركة طبعا موثوق فيها ومكتوب عليه انه water resistant. هذا الشيء بيعني انه هو ضد المي. وبحب انه مكتوب عليه انه هو ببيض الوجه، فكتير صريحين بهذا الموضوع، وعلى قليل كاتبين انه هو ببيض الوجه، وفعليا ببيض الوجه لانه هو لونه ابيض على الوجه. كذا شيء صح. هلا خطوة إضافية تحموا حالكم من الشمس. ما تقتلوني، عم بعطيكم أسعار مناسبة فتحملوني. في عالم بتعرف انه الشيف تبعنا بدها حماية من الشمس. لما الشيف تبعي يتعرض للشمس حتعرض للسمار، حتعرض للجفاف، وهذا الشيء حيؤدي لمشاكل بهالمنطقة. فدائما استخدموا مرطب للشفاف بيكون فيه حماية من الشمس. لقيت منتجين، او الواحد هو من شركة بيفاس، هيدا اسمه بام أليف بروتكتور SPF 30. هيدا فيه حماية 30 من الشمس. فالحلو فيه هيدا انه هو من دون اي لون، تركيبته على البشرة حلوة، ما بيترك اي لون. وبيجي بالعلبة 2 بسعر واحد، بيجيكم 2. فكتير كتير سعره مناسب وكتير سهل يستخدم. فما بعرف ليه حدا ما بده يشتري هيدا الشيء. تاني مرطب للشفاف هو من شركة سيراميد، لقيته كمان بالصيدلية، اسمه ليب ديفنس ستروبري، وهيدا في حماية 30 كمان. اللي قبله هو حيكون أرخص بس ما لقيته فيه هيدا. الفرق انه هيدا في لون زهر، انا ما كنت عارفين هيدا الشيء. مكتوب عليه ستروبري، فكرت انه هو بنكهة الفراولة، فطلع انه في شوية لون على زهر. مش مشكلة كبيرة، منه كتير واضح، بس يمكن ما الكل يحب هيدا الشيء. وهيدا كان كل الروتين. هالقد كان سهل. عندكم صباحا بس غسول، رجع مرطب، اهم شيء الواقي الشمس بالاخر. بينما بالليل لازم نغسل مرتين بغسلين، من بعدها نرطب البشرة تبعنا ونروح مننام. هيدا كان كل شيء. هيدا هي الاساسيات. هلا فيكم تحطوا قصص زيادة، تستخدموا سيرومات، تونر، قصص تاني اذا عبالكم. بس هل بتحتاجوا هيدا الشيء؟ لا. اذا عبالكم اعطيكم منتجات لعمر المراهقة، اكتبوا لي بالتعليقات تحت، قولوا لي اذا بدكم هيدا الشيء. بس بالنسبة لي البشرة تبعكم بتشتغل بطريقة صح بهذا العمر. 28 عم تقشر نفسها لوحدها، عم تحتاجوا حتى لسكراب، منه شيء اساسي لكم. هلا في خطوة فينا نزيدها وحدة، هي ماسك. هخبركم عن المنتج بعد واحد، اللي هو في ساليسيليك اسيد لتقشير المسام ويحمينا من الحبوب تطلع كل فترة وفترة. المنتج هو من شركة نوتريجينا واسمه سبوت كنترولينج واش ماسك، يعني غسول قناع للتحكم بالحبوب. مكتوب انه بينظف بعمق ويساعد بإزالة الحبوب، يحمي من ظهور الحبوب بالمستقبل. وهذا لأنه في الساليسيليك أسيد اللي هو مثل ما قلنا مكون بيقشر المسام من جوا، بيخفف من الزهم وبيحمينا من الحبوب. الحلو بهيدا الماسك انه ما بياخد من وقتكم، لانه هو ماسك وغسول بنفس الوقت. هيدا الشيء بيعني انه فيي استغني عن الغسول تبعولي الصبح واستخدم هيدا محله بعض الايام، مش بشكل يومي، لانه استخدامه يوميا بعتقد حينشف البشرة. فبنصح باستخدامه مرتين بالاسبوع تاخدوا النتيجة اللي بدكم اياها من الساليسيليك اسيد. تحطوه على بشرتكم لمدة 5 دقائق وترجعوا بتغسلوا من بعدها. لما تغسلوا يرغي على البشرة تبعكم، فحيكون عم بيغسل بعد ما تحطوا صباحا. فضل استخدامه الصبح لأنه بالليل عم بعمل خطوتين أنا، فالصبح عندي بس خطوة واحدة هي الغسول، فبستخدم هيدا كماسك. برجع بغسل وجهي وبكمل روتيني، برتب واقي شمس وبكمل نهاري، مثل ما البس مرتين بالأسبوع. إذا بتقروا على هيدا المنتج بيقول لكم إنه فيكم تستخدموه بشكل يومي، بس مثل ما قلت لكم بعتقد إنه الاستخدام اليومي حيكون بنشف البشرة وما في لزوم. فخليكم على الغسول العادي تبعكم. بالنسبة إلي هول 2 كتير منيح مع بعض، هيدا بشكل يومي وهيدا بس مرتين بالأسبوع. ما تستخدموا هيدا يوميا. أيام بخبروكم تستخدموا منتج يوميا لحتى تخلصوا أسرع، تشتروا واحد جديد، فما تعملوا شي. وهيدي كانت كل المنتجات يلي لقيتها عندي بالكويت بالجمعية أو بالصيدلية لما ما لقيت واقي شمس. فبتمنى تكونوا استفدتوا، تكونوا لقيتوا شيء موجود عندكم ببلدكم. إذا لا حطلكم بالتعليقات تحت
تعليق لكل نوع من المنتجات، فيكم تساعدوا بعض تلاقوا منتج بيساعد غيركم، فهيك كل حدا بيساعد التاني بمنتجات تانية موجودة ببلدكم، لأنه طبعا كل بلد حيكون في منتجات مختلفة. فساعدوا بعض بالتعليقات تحت. إذا استفدتوا من هذا الفيديو بسوا على اللايك وشاركوا مع أصحابكم لحتى الكل يتعلم والكل يلاقي منتجات بالجمعية لحتى تناسب بشرته بعمر المراهقة. أشوفكم بالحلقة الجاية. باي باي.